سيد العلماء محمد قاسم الله تعالى والشيخ فقيه النفس سيد والشيخ مولانا محمد يعقوب المناطري رحمه الله تعالى ومن كلام الشيخ شاع عبد الغني المجددي الدهلوي ثم المدني رحمه الله تعالى عن شهير في الآثار مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي ثم المكي رحمه الله تعالى وأيضا عن الشيخ محمد عابد الصديق الأنصاري المدني رحمه الله تعالى وهو مولانا محمد إسحاق الدهلوي عن جده أبي مؤمنه إمام الأئمة العالم بالله الشيخ عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى عن إمام الأئمة مرجع المسالك في الهند إمام المنقول والمعقول مولانا الشيخ ولي الله الدهلوي بن مولانا الشيخ عبد الرحيم رحمه الله تعالى قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم المرسي المدني قال أخبرنا الشيخ إبراهيم قال قرأت على الشيخ أحمد الحساني قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبي المراكب الشنابي الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني أحمد بن أبي طالب الحجاري عن السراج الحسين بن المبارك السديدي عن الشيخ أبي الفضل عبد الأول بن عيسى بن شعيب السدي الهرمي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الكرمي عن مؤلفه الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الرزق الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته آمين. قال باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم دوزا وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال القسط مصدر المرسل وهو العادل وأما القاصد فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكال قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ما شاء الله.